شو الاسم اليوم؟ هلا حتشوفوا. طب علو. أنا عبد الهادي، اسمحوا لي أحكيكم قصتي. أنا أمي ما بتحبني. تخيلوا إني طلبت أفطر آيس كريم بس ما خلتني. ليش؟ بصحى بنص الليل عشان آكل آيس كريم كمان ما بتخليني. ليش يعني؟ ما إنه الآيس كريم رخيص مو غالي. حتى لما بطلع معها على السوق بتقولي ما بصير تاكل آيس كريم في المحلات. ليش؟ عن جد عم تحكي؟ ما تستغربوا قصة عبد الهادي، كلنا بيصير معنا هيك. يمكن بقصة عبد الهادي احنا كلنا عارفين السبب، بس في كتير اوقات بيصير معنا اشياء مو فاهمينها وما بنكون عارفين ليش. الله الحكيم هو اللي عنده أجوبة شافية عن كل أسئلة ليش اللي في بالنا، لأن الحكيم هو الذي يضع الشيء المناسب بالقدر المناسب في المكان المناسب في الوقت المناسب. والله حكيم في خلقه وفي شرعه. حكيم في خلقه يعني كل شيء في الحياة له سبب. ليش فلان فقير؟ ليش فلان غني؟ ليش فلان ضعيف؟ وليش فلان قوي؟ كل شي بيصير لمصلحتنا. حتى الشر اللي بيعملوه الناس الله بحكمته بيستعمله للخير العام. حاعطيكم مثال بسيط. فرضا في ام حكت لابنها ما تمسك الفلفل، هو ما سمع كلامها وراح اكل الفلفل. الام شايفة ابنها عم يعمل شي غلط، هي قادرة تمنعه، هي ما بتحب اللي عم يعمله بس بتخليه، بتسمح له عشان يحس بالغلط ويتعلم منه. يروح يشرب مي فيزيد الحرقان، يشرب حليب يخف، ويبكي يحط ايده في عينه وتحرقه عينه. كل هذا واخته بتتفرج عليه وبتتعلم من غلطه، وهم الاثنين يتعلموا يسمعوا كلام امهم المرة الجاية. ولله المثل الاعلى. كل شر بيعملوه الناس في الدنيا مع انه شر والله ما بيحبه، إلا إنه بيسمح فيه عشان حييجي من وراه خير أكبر منه. إحنا يمكن ما نشوف هذا الخير ولا نفهمه، لأنه إحنا ما بنشوف كل شيء أصلا ولا بنعرف كل شيء. كأننا ماسكين قطعة بازل وحدة وعم بنحاول نفهم كل الصورة من هاي القطعة. حنقدر؟ لا. بس إذا حطيناها مكانها وشفناها مع بقية القطع حنعرف إنها مفيدة ومحطوطة في مكانها المناسب. والله سبحانه وتعالى كمان حكيم في شرعه، لا يأمرنا إلا بما هو نافع ولا ينهانا إلا عما هو ضار. ليش بنصلي 5 مرات باليوم؟ ليش بنحج؟ ليش الخنزير حرام؟ ليش الغش حرام؟ أحيانا الله بيحكي لنا الحكمة والسبب وأحيانا ما بيحكي لنا، بس إحنا بنفهم لحالنا، وأحيانا ما بنعرف السبب أصلا. بس إحنا متأكدين إنه الله ما بيأمرنا بشي بس عشان يعذبنا. الله بيحبنا وبده مصلحتنا. يمكن إحنا ما نفهم أحكام الله في البداية، بس إذا طبقناها حنشوف أثرها الحلو على حياتنا. زي مثلا قصة سيدنا موسى. أم سيدنا موسى كانت خايفة على ابنها إن جنود فرعون يقتلوه. تعرفوا شو قالها ربنا؟ قالها إذا خفتي عليه حطيه في صندوق وارميه في النهر. ترمي ابنها في النهر؟ متخيلين قديش هالأمر صعب ومش مفهوم؟ بس هي كان عندها ثقة بالله، وفعلا عملت زي ما ربنا أوحالها ورمته في النهر. وربنا مش بس نجاه ورجع لها إياه وخلاه يتربى جوا قصر فرعون. أوامر الله كلها خير حتى لو ما فهمناها. المهم بس نكون واثقين بأن الله حكيم. ساعتها أي أمر أو أي نهي مذكور في القرآن أو في السنة حنقول له سمعنا وأطعنا. أنا اسمي مريم عبد الهادي. اسمحوا لي أحكي لكم قصتي. بابا ما بيحبني، ما بيخليني أكل آيس كريم طول الوقت مع إنه رخيص مو غالي. ليش؟ عم تحكي جد؟